السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اخواتي وحبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي أحسن حال. كل سنة وانتم طيبين وحبايبكم بصحة وخير وسعادة، اللهم آمين يا رب العالمين. لايك وشير بقى للفيديو الجميل ده، ويلا نشوف الكاستر الكريم الجميل ده. كده حاجة ناعمة وحاجة جميلة وزي الفل، وازاي يظبط معاكي من أول مرة. يلا ندخل معانا ونشوف المكونات بتاعتنا. معايا هنا 3 كوبايات من اللبن. اللبن ده كنت غالياه يعني وكده، علشان كده شايفينه بيدخن، فما فيش اي مشاكل خالص. هنشوف هنعمله ازاي وهيطلع معايا الكاستر الكريم اللي انتوا شايفينه ده. حطيت 3 كوبايات من اللبن او الحليب، وحطيت عليهم كوباية من المية، وجبت شوية كده صغيرين من المية وحطيت عليهم. لما يكون معايا 3 كوبايات من الحليب وكوباية من المية، يعني كده 4 كوبايات. احط عليهم 5 معالق، 3 من النشا و2 من الكاستر. 3 معالق من النشا و2 من الكاستر. عايزاكي تحسبيها هتطلع معاكي النتيجة زي الفل. معايا 4 كوبايات، يبقى احط لهم 5 معالق من النشا ومن الكاستر، 3 نشا و2 من الكاستر، و5 معالق من السكر. يعني انت بتزودي عدد معالق النشا والكاستر ازيد معلقة من عدد كوبايات اللبن او اللي انت تعملي بيه. وهتزودي برضو معلقة من السكر، وهيطلع معاك الطعم ان شاء الله زي العسل، وهيطلع معاك مظبوط وزي الفل. يبقى انا كده حطيت 3 معالق من النشا ومعلقتين من الكاستر، يعني 5 معالق على 4 كوبايات من التلاتة لبن وواحدة من المية. 4 كوبايات عليهم 5 معالق، وعليهم 5 معالق سكر. وهندوق السكر كمان وهنشوفه محتاج ولا لا. لقيته مظبوط بسم الله ما شاء الله. لو انت حابة تزودي بقى حاجة ترجع لك انت، هيطلع معاكي الكاستر كريمي وما شاء الله جميل وزي الفل. وجربيه بالمقادير اللي انا قلت لك عليها ديت، وهسيبها لك في صندوق الوصف. وهيطلع معاكي كريمي وجميل وزي الفل، مش هيطلع معاكي ناشف، ولا هيطلع معاكي ان هو تيجي تقطعيه بالمعلقة بتلاقيه ناشف كده. لا، هيطلع معاكي كريمة وحاجة كده زي العسل. زي ما انت شايفة كده، وقلبي على النار ايدك فيه على طول، ما تسيبيش. وتقلبي كده لحد ما يغلي معاكي، علشان خاطر النشا بتاعتنا تستوي. وبسم الله ما شاء الله، حاجة كده كريمي، حاجة جميلة، حاجة زي الفل. تعمليه للسحور، تعمليه تحلية بعد الفطار، ان شاء الله يعجبك. وسكره مظبوط، والنشا بتاعته مظبوطة، والكاستر بسم الله ما شاء الله. يبقى انا ال4 كوبايات حطت لهم معلقتين من الكاستر، و3 معالق من النشا. وحطيت كده شوية من الفانيليا، وهطفي النار بقى. رقم ما احط الفانيليا بطفي النار على طول، علشان الفانيليا بتاعتي تبقى ريحتها كده معانا وتبقى زي الفل. هفضيه بقى في الاطباق بتاعتك، اي اطباق بقى انت حابة تقدمي فيها تفضي فيها. المكونات المظبوطة اللي انا قلت لك عليها ديت، شايفين كده؟ هو مش متجمد ولا اي حاجة، شايفين؟ يعني لما تلاقيه طري معاكي كده، يعني سايل شوية كده، ما تقلقيش منه. هو لما بيبرد بيبقى زي الفل، ويبقى كريمي وجميل، لكن عشان ما يبقاش ناشف معاكي ولا حاجة. اللهم صل على النبي. يبقى 3 معالق من النشا ومعلقتين من الكاستر، 5 معالق على ال4 كوبايات، و5 معالق سكر برضو على ال4 كوبايات. هيطلع معاكي سكر مظبوط، وهيطلع معاكي قوامه ما شاء الله كريمي ومظبوط وزي الفل بأمر الله. جربي الطريقة ديت، وإن شاء الله هتعتمد عليها وهتعمليها. دايما البنات الصغيرة اللي لسه بتدخل المطبخ كده وحابة تعمل مهلبية أو تعمل كاستر، فدايما يا إما تطلع معاها سايلة زيادة عن اللزوم، يا إما تطلع معاها ناشفة زيادة عن اللزوم. فجربي الطريقة ديت، إن شاء الله تظبط معاكي من أول مرة، وهتشرفك قدام اللي هتعمله. زين التزيين بقى زي ما انت حابة بقى، اي حاجة موجودة عندك حطيها. انا طبعا موجود عندي جوز الهند، وموجود عندي زبيب، فانا دولت اللي هحط منهم. لكن موجود عندك بقى سوداني، اي حاجة تانية موجودة عندك على حسب ما انت حابة. التزيين ده بقى ده حسب راحتك انت وحسب رغبتك انت. شكلي وزيني زي ما انت حابة في الاطباق بتاعتك، وقدميها تبقى احلى اطباق جيلي، اطباق كاستر، طرية كده وما شاء الله كريمي، حاجة كده زي العسل. ما شاء الله شايفين؟ ولما تنشف بقى بسم الله ما شاء الله، زي ما وريتها لكم في الفيديو، في اول الفيديو، حاجة كريمي كده وحاجة جميلة وحاجة مظبوطة بالمقادير اللي انا قلت لك عليها. يطلع معاك مظبوط وزي الفل. ان شاء الله تجربيه، وان شاء الله تعتمدي على الطريقة الحلوة ديت. هيطلع معاك مظبوط من اول مرة، كريمي وجميل، وكمان اللون بتاعه زي الفل. حابة تستبدلي معلقة كمان من النشا وتحطي 3 معالق من الكاستر ومعلقتين 2 من النشا، ده حاجة ترجع لك انت. لكن هو ما شاء الله كده زي الفل بسم الله ما شاء الله، وطعمه جميل وسكره مظبوط. واترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.